Salam alaikum, bonjour tout le monde. معكم أسامة بخوش. أنا ingénieur diplômé من l'École nationale supérieure des travaux publics. تخرجت العام اللي فات promo 2020 وحاليا étudiant en master في فرنسا. Alors الميساج هذا موجه les personnes اللي نجحوا في الكونكور ناسيونال d'accès aux grandes écoles نتاع هذا العام. فمبروك عليكم نجحتوا في الكونكور اللي فوتوا في ظروف جد صعيبة العام هذا ومرحبا بكم في ليكول. بما اني قريت الديب راح نحكي لكم على الاكسبيريونس نتاعي في الديب. فاول حاجه راح نعرف لكم واش هي الديب والدي ام اس. باش تعرفوا في ليكول كاين دو ديبارتمون، كاين ديب وكاين دي ام اس. الديب اللي هي ديبارتمون انفراستركتور دو باز ولا بالعربيه قسم المنشآت القاعديه. دي ام اس اللي هي ديبارتمون ماتيريو اي ستركتور ولا بالعربيه قسم المواد والهياكل. فالسؤال اللي كامل سقسيناه كي جينا ليكول واش نخيرو ديب ولا دي ام اس، شكون اللي مليحه ديب ولا دي ام اس؟ فننصحكم تخيروا على حساب واش باغيين نتوما بيان سور. بعد ما تتعرفوا على لي ديبارتمون، ماهوش تبعوا لا بلوبار نتاع الغاشي واش دار ندير حتى انا. وباش نبسط لكم ندير لكم ديفيرونس صغيره بيناتهم. كاين ا وكاين بي. الديب يقراو ا اكثر من الدي ام اس، والدي ام اس يقراو بي اكثر من الديب. يعني الا والبي هذوك كامل راح نقراوهم لكن بنسب متفاوته لشاك ديبارتمون. بالاضافه كاين شاك ديبارتمون عنده موديول نتاع لوبسيون تاعو. فهنا راح تكون لا ديفيرونس بيناتهم. في الحاله نتاعي انا كي رحت ليكول نسجل ما كنتش نعرف واش راح نقرا، فخيرت الديب على حساب لي موديول تاع لي زوبسيون هذوك اللي قلت لكم عليهم. ف كي شفت لي زوبسيون تاع الديب جاوني بلوز انتريسون على نتاع الدي ام اس. وباش نعرفوا كاين دو زوبسيون. الاولى فوا فيري اي بون راي. فوا فيري هي السكه الحديديه وبون راي. و دوزيام اوبسيون اللي هي ترافو ماريتيم و باز ايريان. هذو لي دو اوبسيون تاع الديب. و لي دو اوبسيون تاع الدي ام اس كاين باتيمون وكاين تونيل. فكاين نقطة لهنايا كاين اللي يقولوا باللي دي ام اس خير من الديب اذا زعما كنت باغي تخرج لترونجي. انا قالوا هذه كي جيت نسجل، مي نقول لكم باللي ما كانش منها الهضره هذه. لا بروف كاين بزاف عباد من الديب خرجوا العام هذا وميم لي زاني باسي. دركا حاليا راح ننتقلوا لي موديول اللي قريناهم. في لا بروميير اني اللي نقدر نسميها لا باز تاع لا فورماسيون تاعنا، في الاس 1 كاين 11 موديول وفي الاس 2 كاين 12 موديول افيك ان بروغرام شارجي بزاف ما بين لي كور لو تي دي لي تي بي ثاني. فلي موديول كاين باغ اكزومبل ميكانيك دي سول 1 و 2 و 3 ثاني، وكاين ماتيريو دو كونستركسيون. ففي هذو راح نعرفوا فيهم لي بروبريتي الخاصين بلو سول، كيفاش نجبدوهم، كيفاش نعرفوا لو سول اذا مليح ولا لا، اذا اذا مش مليح كيفاش نديروا له باهي يولي مليح. وبيان سور عن طريق لابليكاسيون نتاع لي زيسي اللي نديروهم في لي تي بي. دونك هذه تعتبر اون باز تاع ان انجينيور في لابوراتوار. قرينا ثاني ار دي ام و ام دي اف اللي كامل نعرفوهم، قريناهم في البريبا. دونك راح نزيدو نتعمقوا فيهم. قرينا ثاني ام ام سي اللي تعتبر لوريجين نتاع لا ميكانيك. فاذا فهمت الموديول هذا راح تكون حاجه مليحه او بلو سيتادير اذا كنت تخمم في الدكتوراه. كاين جيولوجي نعرفوا بها ليستوار جيولوجيك نتاع لو تيران، نعرفوا لوندروا اسكو نقدروا نبنيو فيه لوفراج تاعنا ولا لا. كاين ميكانيك دي روش، موديل واحد اخر هذا ميكانيك دي روش. نعرفوا فيها لوريجين تاع لي روش. نعرفوا ثاني فيها على لي تونيل. فهنا راح نعرفوا لي تونيل قبل ما يعرفوهم جماعه الدي ام اس اللي تعتبر اوبسيون عندهم. نعرفوا واش هما لي ميثود دو كروزمون تاع ان تونيل وقداه نحتاجوا الوقت باش نافونسيو في الكروزمون تاعنا. كاين ثاني كونفيرونس سبيسياليزي. واش هذا موديل كونفيرونس سبيسياليزي؟ هذه راح تكون اشاك فوا يجيبوا لنا بروف ولا يخليو ان بروف واحد ويدير دي كونفيرونس في الدومين بيان سور. كاين عفسه اخرى اللي هي لي فيزيت شونتي. فيزيت شونتي هذو اللي كانوا يورغانيزيوها الديبارتمون. كان يورغانيزيها الديبارتمون اللي وثاني اللي فريمون كنا حنايا الديب نخرجوا بزاف في لي فيزيت هذو بارابور للدي ام اس بشهاده منهم بيان سور. دونك نديرو اون جورني كومبليت ولا دومي جورني، سا ديبون وين يديونا اذا البلاصه بعيده ولا قريبه. ف فكانوا يروحوا معنا دي بروف
وكي نوصلوا يستقبلونا لي زانجينيور تاع لو بروجي هذاك، دونك يحكيو لنا على لو بروجي دو ا جوسكا زد، و بيان سور نسقسيو حنايا ثاني على لو بروجي. ابري كي نكملو عندنا ان رابور ردو. كاين اوسي لي جورني تكنيك organisées par le département DIB. كاين اوسي لي جورني اللي يجوا فيهم لي زونتربريز ليكول، دونك راح تكونوا اون كونتاكت معاهم، تقدروا تسقسيوهم على لي بروجي نتاعهم، لافونسمون تاع لو بروجي، واذا عندهم دي فيليال في لا ولايه وين تسكنوا، ميم تقدروا تدبروا ان ستاج. دركا راح ننتقلوا للدوزيام اني. فالدوزيام اني واش عندنا؟ ان بروغرام تري شارجي، اكثر من الاول ثاني، اكثر من تاع العام اللي قبله. ففي اس 3 راح نقراو 13 موديول، وفي الاس 4 12 موديول، ويعتبر اطول عام هذا تاع 4 اني. و pour moi c'est la meilleure année تاعي في الكاتريام اني، باسكو هنايا راح تحس روحك دخلت للدومين، راح تولي دير دي كالكول وتعرف كيفاش ديمونسيوني، كيفاش تفيريفي، واش حسبت سويفون دي ريغلومون بيان سور. يعني الحاجة المهمة لهنايا اللي لازم نعرفوها هو إذا بنيت ان اوفراج وحطيت عليه دي شارج، لازم هذاك لوفراج يرفض هذوك لي شارج، لازم يهزهم هذوك لي شارج، يعني ما يطيحليش لوفراج تاعي ولا ما يصراوش فيه دي فيسور. درك راح نهضر لكم على لي موديول. نبداو بلوبسيون. كيما قلت لكم على الاول كاين دو اوبسيون في الديب. لوبسيون الاولى اللي هي فوا فيري سكه حديديه و بلوس بون راي. لوبسيون دوزيام اللي هي ترافو ماريتيم بلوس باز ايريان، يعني دو موديول في شاك اوبسيون. راح نقراو اوبسيون وحده، اسمها مانيش راح نقرا فوا فيري بون راي و ترافو ماريتيم و باز ايريان، وحده برك، اوبسيون وحده. وباه نخيرو لوبسيون راح يكون على حساب ان كلاسمون اللي هو نتاع العام اللي فات، تروازيام اني. دونك راح نقراو لي نوسيون. باغ اكزومبل انا قريت فوا فيري، دونك راح نقراو لي نوسيون دو باز، يعني واش هي لا فوا فيري، واش ومن واش تتكون. وبالنسبه للبون غاي، الحاجه المليحه هنايا انه نقراو بون دو فوا، سيتادير نقراو في موديول بون ونزيدو هنايا في الموديول تاع بون غاي. ولا ديفيرونس ما بين بون موديل هذاك والموديل هذا بون غاي هما لي شارج. وشي هما لي شارج؟ فاذا كان الاول بون هو بون روت، يعني راح يمشيو طوموبيلات فوقو. في البون غاي راح يمشي تخان فوقو، يسمى شاك بون عنده دي شارج تاعو. و pour les autres modules كاين بيتون ارمي اللي هو البيتون بلوس لاسيي. باغ اكزومبل راح نتعلمو كيفاش نحسبو الفيراياج بور دي ديفيرونت شارج و بور دي ديفيرونت سيكسيون. كاين بيتون بري كونتران، معناها البيتون مع دي كابل دو بري كونترانت. كيف تعلمنا كيفاش نحسبو النومبر تاع هاد لي كابل و ليوتيليزاسيون تاعهم وين بلاصه. كاين ثاني روت، راح نديرو فيها ليسكيس. ليسكيس معناها راح نستعملو اللوجيسيال. هنايا البروف راح يعطينا ميني بروجي وحنايا نخدمو عليه بلوجيسيال بيان سور. كاين ثاني جيوتكنيك روتيير، و بور موا سي لو ميور موديول هذا. و لا ريلاسيون بينات روت و جيوتكنيك روتيير، باغ اكزومبل في الروت راح نخدمو لو تراسي من البوان ا لبوان بي نتاع الطريق، مع بيان سور مع حوايج اخرين. دونك درت تراسي من بوان ا لبوان بي ومعهم حوايج اخرين. لهنايا راح تدخل جيوتكنيك روتير، تجي باه نديفيني بها لي زيبيسور نتاع لي كوش، باسكو اون روت فيها بليزيور كوش. دونك راح نديفيني لي زيبيسور هذوك، واش هما لي ماتيريال اللي نستعملهم في شاك كوش باه تقدر لا ستركتور تاعي ترفد لي شارج روتير. كاين موديل واحد اخر اسمه ديناميك دي ستركتور اللي بها نعرفو اذا عندنا لو كا تاع ان سيزم واش نديرو باه لا ستركتور تاعنا ما تطيحش. كاين بون، الموديل تاع بون اللي فيه نعرفو لي ديفيرون تيب دي بون، كيفاش نخيرو الميور بون ونزيدو معاها بيان سور نديرو اسكيس. كاين ثاني موديل ميكانيك دي سول 4 وميكانيك دي سول 5، راح نتعلمو فيهم كيفاش نديرو لا كونسيبسيون و ليتود دي فونداسيون، وثاني نتعلمو لو كالكول و لي فيريفيكاسيون تاع لي زوفراج دو سوتينمون و ستابيليتي دي بونت. دركا ننتقلو للتروازيام اني.
يعني العام الاخر اللي هي 5 اني. فهذا العام نقدروا نسميوها لا فينيسيون نتاع لا فورماسيون تاعنا. اس 5 هذا السيمستر الخامس قرينا فيه 17 موديول، مع انه اقصر سيمستر فيه لي موديول بزاف، بصح هو اقصر سيمستر. فقرينا فيه 4 موديول نتاع ماستر، باغ اكزومبل باثولوجي دو شوسي ولا باثولوجي دوفراج، اللي نقراو فيهم ليطا نتاع لا روت ولا نتاع لوفراج ابخي ان سيغتان طون، وكيفاش نقدروا نريباريو لي ديغا اللي صراو. بور لي زوتر موديول اللي داخلين في لا فورماسيون دانجينيور، كيما لورغانيزاسيون دو شونتيي باينه من اسمها، كيفاش نورغانيزي ان شونتيي. كاين ديناميك دي سول، فالعام اللي فات قرينا ديناميك دي ستركتور، يعني لي في نتاع ان سيزم على لا ستركتور تاعي. ففي هذا الموديول ديناميك دي سول نقراو لي في تاع سيزم سور لو سول. كاين ثاني موديول تاع دغوا دي ترافو بوبليك، مليح بزاف نتعلمو فيه كيفاش يمشي ان مارشي دي ترافو بوبليك. ننتقلوا السمستر اللي بعده اللي هو اس 6، اللي هو البي اف بروجي فان ديتود. درنا ان ستاج دو 64 جور، و à la fin نتاعو اون سوتنونس. ابخي مبروك عليك، يولي عندك دو ديبلوم، الاول انجينيور ديتا اون ترافو بوبليك، و الدوزيام ماستر اون ترافو بوبليك سبيسياليتي انفراستركتور دو باز. فقبل ما نكمل نهضر لكم على لي ستاج. لو ستاج في لا فان تاع لا تخوازيام اني كاين ان ستاج، وكيف كيف في لا فان تاع كاتريام اني ان ستاج اوبليغاتوار دو 25 جور. فلازم دير ستاج هذاك، فيه من بعد راح دير رابور وسوتونونس بيان سور. وكاين دي ستاج فاكولتاتيف اللي نديروهم في لي فاكونس تاع 15 جور تاع الشتاء ولا تاع الربيع، فننصحكم ديروا منهم هاد لي ستاج باه تعمروا لو سي في تاعكم بيان سور. و pour le PFE البروجي فان ديتود تقدروا ديروا نيمبورت كال تام. باغ اكزومبل تاع دي ام اس واش كانوا يديروا، كانوا يخيروا باغ اكزومبل فوا فيري، بورتون ما يقراوهاش ويسوتنيو فيها نورمال. وفي لافان نقول لكم بلي لا فورماسيون تاع ليكول فريمون سي لا ميور فورماسيون في الجزائر، كروي موا. فاذا خرجتوا ليترونجي راح تلقاو رواحكم الاز خلاص، باسكو حس عندكم، باسكو هزيتوا لا باز من ليكول. الحاجه اللي تخص في لا فورماسيون بالنسبه لي انا هي انه ما درناش دي لوجيسيال بزاف مالوغوزمون. فنتمنى انه تصلح الوضعيه هذه ويمدوا ان بلوس دو طون ليهم، ولذلك ننصحكم تتعلموا لي لوجيسيال. وبيان سور اذا خصتكم اي حاجه على لا فورماسيون تقدروا تتصلوا بالديبارتمون، راح يعاونوكم في نيمبورت كال حاجه بغيتوها. اذا بغيتوا دي زانفورماسيون على لي ستاج يعاونوكم، يعطيوكم دي زاستوس ا ايفيتي سورتو في لي بابي. دونك دركا وصلنا لا فان تاع مو ميساج، نقول لكم تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.